صباح الخير شباب، علينا وعليكم، وجمعة مباركة. اليوم هاي خبطت طيور جت من هناك، شوفوها، وهاي طيوري شالت نص طيوري وراحت. بعد والله ما نعرف، الله والعاذرين. هاي رجعت. طبعا بالمناسبة انا مطيها زوم مقربها. لا هي هيك. ذيك رجعت ذيك. الله ابطال ذا طيور ردت جابت الطيور كلها. نقربها. لأن البقى من مالاتي والبقية ويا ذنيك. أنا ما أريد أطبلها، من أطبلها مرة تخرب الطيور. حيل تخرب. لا تنسون الاشتراك وتفعيل الجرس. أخوكم كابتن عزيز المحمداوي. راحت ويا الشمس، بعد شلون راح نصور؟ هاي الشغلة نضوج منها. صارت ويا الشمس. ذيك راحت على الوشاش. انا هاي طيورنا. الله قصت طيوري بالنص. طبعا احنا كنا ما مطيرين، صار لنا يمكن 10 ايام. كنت مسافر ببيت اهلي، وهاي البارحة واليوم رجعت. البارحة يعني طيرت هيك خففتها شوية، واليوم همين طيرتها. وين راحت ذيك الهوسه؟ ذيك الله عدله وقبل على العطيفيه طلعت العفو، على مطار المثنى، على علي الصالح. هذا رجع واحد من مالاتي يصفق ذاك فوق. هاي طيورنا. ذاك رجع واحد يصفق فوق فوقه. وقف التصوير ونشوف ايش بقى لنا. حبايب قلبي، هاي رجعت الطيور وجايبه وياها والله. ذني شوف شوف شوف، ذني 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 جايبات حتى عقال وياهن. بويه جايبات اشعل باحمر وارفلي باسود. اللهم صل على محمد وال محمد. صلوات على النبي. بس اليوم هواي طير الوادم. بويا بويا صلوات على النبي. هاي ذني ذني جني ذني عم خير ذن مالاتنا. ما نريد نصيد. بويا راح قلبه علي، شقل للوادم، شو اسولف ونط وجهي. تعال لي تعالوا لي يا ابويا. طرقاعه راحت طيورنا. طلع الارفلي باسود، انقلع قلعتهم. لا والله هياته موجود. تعال لي شقل للوادم، راحت الطيور. شلون يا ارفل باسود وكمرلي. هاي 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 الطيور اللي اخذتنا ابويا رجعت. عم مستهدف الرحمن عوفيني. وعلي اللطمها. والله هذني يمكن مال اخويا وصديقي لؤي هنديه، لؤي ابو حسن، لان مخاليف مالاته يمكن مال لؤي ابو حسن. اي لان مرتي اجن وراحن دا يروحن عليه، مال لؤي ابو حسن. حبايب قلبي لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. اخوكم كابتن عزيز المحمداوي، وهذا حلالنا والله بدانا. شوفوا جبت لكم اياها بالزوم. والله عاد انا قلت هيك اطير حتى مو بالفصل، او صعدت لها ساعة بالسبعة على مود قلت انا جاي اخفف. ليش شو اللي شغل بيهم؟ جاي اخفف لان صار لي 10 ايام انا تاركها الطيور بربيل، رايح بيت اهلي. ما شاء الله، خليها تستعرض، خليها. نوقف التصوير ونرجع لكم. يا حبايبنا هاي بقى وياها حاليا، يعني اللي مبين الارفل الاسود. هذا الارفل الاسود بالاخير، فهي نزلت بعد. انا اتحضر لها يعني ما ابيها كل مجال. نعطل الشقفة هنا وين راح؟ هيا لها الشقفة هنا، ردت فعلت بس شافتني اتحرك. خليها اخذت على، خل تدرخ بعد، خل تحفظ الدرس. والله ما ادري وين راح هذيك. طبعا انا منطيها زوم مقربها. هيا تشوفوها. انا وقفة التصوير سهلة حبايبنا. هذا اللي حطن بس وياي ايش قد والله ما اعرف، بس اهم شيء هذا الارفلي. الارفلي اهم شيء عند الارفلي. خلنا نلزمه وارجع لكم، خلنا اقرب لكم اياه. تشوفوا الارفلي ذاك بالنص، هذا الارفلي شفتوه. بعد احنا ما ندري طيورنا بها نقص ما بها نقص، هم ما ندري. نشوف طيورنا والله كريم. خلنا اوقف التصوير وارجع لكم. حبايب قلبي الارفلي باسود راح، قضينا هذا ابو قص، هو ابو قصة هذا بعد شوية. هذا ابو قصة، هاي بيه حلقة زرقاء. شلون صبغة حلوة ما شاء الله. طيور طارت. حي خلوها هاي الطيور ما دام وهست مرة مرتين وياي وراحت وجت. بس احنا طيورنا لحد الان ما حسبتنا امانة الله، شالت من طيور ما شالت هم ما ادري. خلنا اوقف التصوير واحططها واحسبها. انا طيورنا وين؟ الا تطير على الشمس، الا تطير على الشمس. والله حرامات شلون ارفلي 7 وتراك 2 الا بشده. والله يسواله مرة بالقران، يسواله مرة مو طير. بس هاي الطيور ما دام وهست مرتين 3 وياي اعتبرها اولى ارفلي حاط بعد اندل مكانه. هي من على الصالح جتي ذيك، هي بعد هناك تطير. بس والله ما ادري بعد شالت من طيوري. لا بس هي هاي عددها طيوري. هذا هنا حطيناه بوكه. احفظ سر الليل. سر الليل اريدك تحفظه. لا تنسون الاشتراك بالقناة، تفعيل الجرس حبايب قلبي. اخوكم كابتن عزيز المحمداوي. يا الله خلينا نقعد، والله انا شوية تعبان من السفر والطريق طويل. خلينا نوقف التصوير لحد ما يحطن ونشوف بعد. حبايب قلبنا لا تنسون الاشتراك وتفعيل الجرس. الله وكيلكم نسيت انا قاعد اصور، التهيت بهذا المقموع، التهيت بهذا الطير وانقهرت على الارفلي ونسيت قاعد اصور. لا تنسون الاشتراك بالجرس وتفعيل، العفو، لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. اخوكم كابتن عزيز المحمداوي. طبعا هاي مو عبالكم الريقة، انا قشمرها حتى احبسها واترككم وقتا ممتعا. مع السلامة. اليوم واحد منا مطير ما شاء الله، وهذا واحد منا مطير. مو حبس ثاني. هي هاي الشغلة، من احبس تصير المطيار. اترككم وياكم وقتا ممتعا حبايب قلبي.